راني محروق عليه، راه وليدي صغير ولد 21 سنة، وليدي يقرا. نجية ربي، نجية ربي، وليدي راه كبدي راه يتعرقد. وعاطينه كتاب فهمتني فيه حرب العقول، فهمتني يقرا فيه وفيه هاك الجواسيس كيفاش يعملوا وندري شنو، فهمتني. ولدي صغير المخ نتاعو مسحوه. هذه في وسط الجامعة يعني. حتى امه. في وسط الجامعه. في الجامع. الجامع ولا هو هذا اللي يصلي بهم يقرا في الجامعة ويخطب عليهم امام، هو هذا في الجامع، فهمتني. يصلي ويقرا في الكليه. ويقرا في الكليه، فهمتني. وهذا اسمه سيف، سيف هذا سيف. ما تعرفش اللقب نتاعو؟ شدوه وسيبوه، شدوه يجي ثلاث مرات ويسيبوه. سيف هذايا في الجامع، هذايا هو اللي كر عليهم. وفما برشا اخرين هنا في رقاده المجموعات عندهم الحي، فهمتني، ودايرين بولدي وديما يحدثوا فيه وديما، وهو كي يمشي ما يقول لناش يتقى. فما برشا. حاولتش تتصل به سيف هذا؟ ما اتصلتش به. ما اتصلتش به، ما عنديش به contact. ما تعرفش خلطة نتاع ولدك، خلطة ولدك؟ خلطة ولدي تو هو مش معنى عمره 21 ويمشي يصلي، نحن في بالنا يمشي يصلي، فهمت. فك الصلاة هذيك هم يتلموا، فهمتني، ويمشي حتى بعد الصلاة يقعد، مثلا يقعدوا بعد الصلاة في الجامع وعندهم مدرسة يقروا في الشرع ولا شنو، مدرسة الشرع في المنصورة. الشريعة. الشريعة، صحيح، مدرسة الشريعة هذه يقروا فيهم، فهمتني، ويسلبوا لهم في مخاخهم. هو تو مش يتخرج السنة، يتخرج يقرا طالب، فهمت. طالب قلت لي السنة الثالثة. الثالثة. mécanique mécanique. ميكانيك، السنة الثالثة السنة مش يتخرج. شربوا له مخه وبطل قرايته وهزوه في الصلاة هذه، هزوه من قد عنده تو؟ تو انا نهار الجمعة خرج وليد. نهار الجمعة كلمكم من ليبيا؟ هاي. ايش قال لكم بالضبط؟ كلمنا نهار السبت من السبت. ايش قال نهار لكم؟ السبت كلمنا. ايش قال لكم؟ قال لنا راني تو في ليبيا. ها؟ انا والرقم هذا يكلموني عليه. ها؟ حتى انا رقم كلمنيه عليه الرقم.